بسم الله. أهلا وسهلا بكم. النهاردة مكملين مع بعض في كورس تحليل البيانات. إن شاء الله الدرس بتاع النهاردة والدرسين القادمين كمان، الدرس اللي جاي واللي بعده إن شاء الله هتبدأ معايا، تبدأ تستشعر بجمال وحلاوة تحليل البيانات، تبدأ تستشعر بأهمية ومذاق تحليل البيانات. إن شاء الله في هذا الدرس احنا بنتكلم النهاردة على درس مهم جدا، شيق جدا. بنتكلم على المارج والجوين والكونكتينيشن والكومبير للداتا مع بعضها. النهارده احنا جايين نتكلم على الدمج والربط، وازاي تعمل دمج ما بين البيانات وبعضها، ازاي تعمل ربط ما بين البيانات، وازاي تعمل تسلسل للبيانات، وازاي تعمل مقارنة ما بين البيانات وبعضها. الباندز بتوفر لنا الباندز بتوفر لنا طرق سهلة انك تقدر ما بينها، تقدر تربط ما بين السيريس البيانات في اتجاه واحد وبعضها، وما بين البيانات اللي هي بتبقى متعددة الاتجاهات اللي هي الداتا فريم وبعضها البعض. ايضا من خلال المارج والجوين والكونكتيشن والكومبير، الحاجات دي بتبقى ادوات قوية لاستكشاف البيانات وتحليلها. فمن خلال من خلال هذه التولز هتقدر انك تجمع ما بين مجموعة البيانات اللي هي بتبقى المنفصلة، تقدر تجمع ما بين مجموعة البيانات اللي هي بتبقى منفصلة مع بعضها البعض. فيمكنك انك تدمج مجموعة البيانات الخاصة بك وتعمل لها ربط وتعمل لها تسلسل وتعمل لها مقارنة. طيب ده هيفيدك بايه؟ هيفيدك بانك تقدر تكون عندك المخرج، توحد البيانات، تكون عندك بيانات موحدة تفهمها بشكل افضل اثناء تحليل هذه البيانات. لو حبينا نوضح مثلا، قلت لك اللي احنا عندنا لو انت عندك بيانات مبيعات لثلاث انواع من ماركات السيارات، وليكن مثلا عندك ثلاث ماركات، انواع اكس وواي وزد، وكل مبيعات ماركه من ماركات السيارات لها جدول مستقر. فانت عشان تقدر تشوف اكبر مبيعات لاي ماركه لازم تحط الثلاث جداول للثلاث ماركات في ايه، تقدر تحطهم جنب بعض وتقارنهم. صح. احنا هنا عايزين نحط المطلوب بقى دلوقتي حاليا انك تعمل جدول واحد للثلاث ماركات. بمعنى ايه؟ بص كده، يعني انت عندك هنا المبيعات ديت، المبيعات بتاعت الماركه رقم اكس، ودي المبيعات للسياره رقم ماركتها واي، ودي المبيعات رقم للسياره ماركتها رقم زد. فانت عشان تقدر تشوف اكبر مبيعات لازم تقارنهم التلاته بعض، تحطهم جنب بعض، فتقدر احنا عايزين التلات جداول دول يصبحوا بالشكل ده. يعني هو ده كده التلات جداول، دي البيانات الموجوده في التلات فريم، وده النتيجه اللي احنا عايزينها تظهر لنا، يكونوا التلاته في الايه، في اتجاه واحد بالشكل ده، التلاتة في جدول واحد بالشكل ده. تمام. البداية مع الكونكريتيشن اوبجكت، ازاي تقدر تعمل تسلسل للاشياء، ازاي تقدر تعمل تسلسل للاشياء او تقدر تعمل تسلسل على طول محور واحد. قال لك من خلال الفاكشن كونكريتيشن او فاكشن كونكيت، انك ممكن النهارده دي بتسهل لك انك تعمل ربط الكائنات دي على طول محور معين واحد، على طول محور معين واحد بنفس الشكل اللي شفناه. طيب ناخد اول مثال مع بعض. لو احنا عندنا دول الثلاث جداول، احنا خلاص عرفنا ازاي بنكتب، نقدر نخزن البيانات على شكل جدول. فاحنا لو عندنا البيانات ديت متخزنه لماركه نوع من انواع السيارات، متخزنه في جدول واحد دي اف واحد، وديت البيانات المتخزنه لماركه نوع السيارات متخزنه في متغير دي اف 2، ودي البيانات المتخزنه لماركه السيارات في شكل داتا فريم في متغير دي اف 3. احنا دومت لو افترضنا ان دي بيانات لثلاث انواع من ماركات السيارات، واحنا عايزين نحولهم للشكل دول ثلاث انواع ديت، وعايزين نحولهم للشكل ده الواحد ده هيكون من خلال، لو احنا قلنا حطينا في متغير اسمه فريمز، وقلنا ان دي اف واحد ودي اف 2 ودي اف 3 هما ده فريمز، ومتخزن فيه دي اف واحد ودي اف 2 ودي اف 3، وده المتغير. عندنا متغير اسمه ريزلت، وباستخدام مختصر دالة الباندا وبالفاكشن كون كات، وبنحط بنفتح قوسين وبنحط الفريمز اللي هو بيبقى فيه دي اف 1 ودي اف 2 ودي اف 3 1، فبتطلع لنا النتيجه دي كده. فبيطلع لنا بالظبط الثلاث باستخدام دالة او باستخدام الكون
concatenation. فدويت بتعمل لنا تقدر تحولك لو انت عندك 3 جداول لبيانات تقدر تخلوهم في شكل جدول واحد بالشكل ده من خلال دالة الكونكيوتيشن. من خلال الكونكيوتيشن تقدر انك تحط الثلاث متغيرات دول تصنعهم في جدول واحد بالشكل ده. تمام. لو انت طب انت دلوقتي لما هم هيكونوا في الشكل ده، لو هم هيكونوا في الشكل زي ما انت شفته كده، فانت دلوقتي محتاج تميزهم. يعني انت دلوقتي انت مش عارف هي من 0 لحد 3 مثلا دول البيانات بتوع اكس، دول الماركه رقم اكس، من 4 لحد 7 دول بقى، فانت محتاج تعمل فهرسه ليهم او محتاج تعمل تمييز لهم. طب تقدر تعمل تمييز لهم ازاي؟ بص يا سيدي، قال لك انت بقى عايز تعمل رمز او تعمل فهرسه لكل اسم منهم ولا اي حاجه، فهي نفس الداله اللي هي الريزلت بتاخد اختصار داله الباندا ومع الفاكشن كونكيت، وبعدين تفتح قوس وتحط الفريمز اللي هي جامع فيهم الثلاث متغيرات دي اف 1 ودي اف 2 ودي اف 3، وبعدين بتحط الكيس اللي هو بتحط مفتاح عشان يقدر يخزن لك شكل الدوال دي. المفتاح ده سميه ماركة السيارة الأولانية سميها إكس، ماركة السيارة التانية سميها واي، ماركة السيارة التالتة سميها زد. فهو بيجي بيطلع لك بالشكل ده. فبقول لك إن البيانات مثلا من 0 ل 3 ديت متخزنة لها فهرس اسمه إكس، ومن 4 ل 7 ديت البيانات ديت البيانات لماركة السيارة واي، ومن 8 لحد 11 دي ماركة السيارة رقم إيه؟ زد. تمام. طيب لو أنت عايز النهاردة تعرض أو عايز تعرض بيانات ماركة سيارة واحدة، نفس الطريقه اللي قبل كده كانك بتتعامل طريقه اللي احنا خدناها قبل كده، انك تتعامل مع الصفوف والاعمده. فمن خلال داله اللوكيشن ريزلت دوت لوك، وبعدين تاخد اللي انت عايز تعرضه، عايز تعرض البيانات بتاعت واي، عايز تعرض البيانات بتاعت اكس بتاعت زد، فبتاخد ايه ده الواي وتستدعيها، تستدعي البيانات وبتظهر لك عندك بالشكل ده. تاني حاجة هناخدها مع بعض النهاردة من الحاجات اللي هي بتسمح بتوحيد البيانات وفهمها بشكل أفضل أثناء تحليلها، اللي هي الباندر مارج. والباندرز احنا هنتكلم فيها من خلال سؤالين: when you use marriage، امتى تستخدم المارج، وهاو تو مارج، وازاي تعمل مارج. في البداية لازم تبقى انت فاهم ان انت بيبقى عندك جدولين، جدول ليفت وجدول رايت، بيانات جدولين، عندك بيانات على هيئة جدولين، والمطلوب انك تعمل ما بينهم دمج ما بين البيانات. بص الشكل ده هيوضح لك شوية. انت عندك بيانات ليفت وعندك بيانات رايت، عندك بيانات ليفت على الشمال وبيانات رايت، وانت المطلوب جدولين، وانت المطلوب عايز تدمج ما بين البيانات دي وبعضها. فالدمج ما بين البيانات دي وبعضها انك بتدور على المساحة المشتركة ما بين البيانات وبعضها. لما تدمج البيانات اللي على الشمال تدخلها في البيانات على اليمين، فانت بتدور على البيانات، بتدور على الجزء المشترك ما بينهم. وبيبقى انت عندك بيانات اللي على الشمال والبيانات اللي على اليمين، فالجزء المشترك ده انر، ده الجزء المشترك ما بينهم. او انك بتدور على الايه، على الاوتر، انك تتكلم الاطار الخارجي له. فانت دلوقتي عشان تدمج ما بين البيانات، فانت بتدمج من خلال انر او اوتر او ليفت او رايت زي ما انت شفت كده. فانت الدمج تدمجهم مع بعض، فانت بتدور على الجزء المشترك، فانت ممكن تبرز بس الجزء المشترك ما بينهم، او انك تاخد الاطار الخارجي للبيانات بس، واخد بالك، او تاخد الجزء اللي على الشمال بس، او تاخد الجزء اللي على اليمين بس. نوضح اكتر بمثال. مثال احنا عشان احنا قلنا المثال عندنا حطينا البيانات في متغير اسمه رايت، ودي شكل البيانات اللي متخزنه فيه، وعندنا متغير اسمه ليفت، ودي شكل البيانات المتخزنه فيه. فاحنا النهارده عايزين ندمج البيانات دوت، فهنستخدم داله المارج. فبتكون الريزلت من خلال اختصار الباندا دوت مارج، ونفتح قوسين. فانت عندك دلوقتي عندك متغير ريزلت، وباختصار باختصار المكتبه الباندا، وباختصار فانكشن مانج. وانت هنا بتحط الاثنين اللي انت عايز تعمل لهم مارج. انت عايز تعمل الجدولين اللي انت عايز تعمل لهم مارج، اللي هو الرايت والليفت. وبعدين تحط هنا فاصله اون ديت اللي هي هو عشان تعمل مارج ما بين الاثنين، عشان تدمجهم الاثنين مع بعض كده، وعشان يختلطوا مع بعض، فلازم يكون هيبقى ما بينهم حاجه مشتركه. فهو هنا بالظبط اون ديت اللي هي الحاجه المشتركه ما بين الجدول واحد وبين الجدول اثنين، العمود المشترك ما بينهم. فانت لو بصيت للبيانات هتلاقي ان البيانات في الجدول رايت هتبقى عباره عن الكولمز، تبقى كي وسي ودي، والكولمز في الليفت
كي وايه وبي، فالكولمز المشتركه ما بين الجدول رايت والجدول ليفت هي ايه؟ كي، فبتبقى بتحط هنا كي. تمام. فانت هنا كده بتضغط ريزلت فبتطلع لك شكل البيانات هنا كده. تمام. فانت لو انت جيت تبص هنا لاحظ بقى معايا هنا اول ملحوظه، خلي بالك انت هنا حطيت شكل البيانات ليفت ورايت بس، حطينا ليفت ورايت. انت مش ضروري تذكر اون، مش ضروري تحط اون بتساوي العمود كي. ليه؟ قال لك لانك انت لو ذكرت او ما ذكرتهوش فهي هتبقى ايه، هيبدا يشتغل على العمود اون ده. هو هيبص للبيانات، ما دام هيبص للبيانات في جدول رايت والبيانات الموجوده في الجدول ليفت ويدور لك عليه، ويدور على العمود المشترك ما بينهم. فانت كتبته ما كتبتهمش، ما دام في بينهم مشترك هتشتغل الداله. طيب في حاله انك استخدمتها وما كانش فيها عمود غير مشترك، يقول لك تطلع لك بالشكل ده. يعني انت مثلا لو احنا مثلا قلنا هنربط على العمود A، فالعمود A موجود في البيانات اللي هي موجوده في السي، موجوده في جدول البيانات الموجوده في الليفت، لكن مش موجوده في البيانات الموجوده في جدول البيانات اللي هو الرايت. فيقول لك ايه؟ يقول لك تاكد من تشيك فور دبليكيتد، تاكد من التكرار، هي دي شكل النتيجه اللي هتظهر لك. تمام. المثال السابق ان ده في حاله وجود، هنا دلوقتي انت ممكن كان في كولم واحد بس هو المتكرر ما بين الجدول البيانات الرايت وجدول البيانات ليفت، كان في كولم واحد. طيب لو انت مثلا كان في اكتر من كولم، ايه كيفيه التعامل بقى معاها ازاي؟ في حاله وجود اكتر من كولم زي المثال ده كده، بص معايا، ادي برضو البيانات الموجوده على الليفت وادي البيانات الموجوده على الرايت. فانت لو جيت تبص للكولم الموجود هنا هتلاقي كي 1 وكي 2 وايه وبي، وهتلاقي كي 1 وكي 2 هنا موجوده، يعني الكولم ديت موجوده في الليفت وموجوده في الرايت، وبالاضافه للسي ودي ولا اي حاجه. فانت بتستدعي الداله اختصار مكتبه الباندا والفاكشن مانج، وتفتح قوس تقول له انا هدمج ما بين الجدول الليفت والرايت، هدمجهم على واخد فصل وهدمجهم على العمودين كي 1 وكي 2. وزي ما قلت لك انت مش ضروري خالص تكتب ديت، هو ما دام ما بينهم مشترك على طول فانت هتدمجهم هنا. بس عايز اقول لك شوف الشكل ده، يعني الشكل ده لما تدمجهم فانت مش ضروري تكتبهم فتطلع بالشكل ده. بص كده بقى الشكل ده هيصل لك ازاي. بص انت هنا كده كان هنا الشكل ده هيظهر لك، ادي البيانات الموجوده في الجدول الاولاني والبيانات الموجوده في الجدول الثاني. يعني دي البيانات الموجوده في الليفت ودي شكل البيانات الموجوده في الرايت. فانت عايز تدمجهم الاثنين وتحطهم مع بعض، خلي بالك احنا اتكلمنا على كمان حاجه. انت ممكن تتكلم هنا، انت عايز تاخد دمج بس يكون ليفت جوين، او انك تاخد الاطار الخارجي الاوتر، او انك تاخد بس الاطار الداخلي الانر، او تاخد الجزء اللي على اليمين فقط، او الجزء اللي على اليمين مع ده الجزء المشترك. ايوه. طب ده استعرضه ازاي بقى؟ بص معايا هنا كده. بعد ما جمنا على السؤال الاولاني when you use marriage، امتى نستخدم عمليه الدمج ما بين البيانات، تعالى دلوقتي مع بعض نجاوب على السؤال الثاني how to marriage، ازاي هيتم الدمج ده. زي ما احنا شرحنا من شويه ان الدمج ده ممكن يكون inner، ممكن يكون outer، وممكن يكون right، وممكن يكون left. ووضحنا بالصور ده لما يكون left، وده لما يكون right، وده لما يكون outer، وده لما يكون inner. وضحنا بالصورة. لو خدنا مثال مع بعض، فكان عندنا متغير سميناه ليفت متخزن فيه مجموعة البيانات ديت بالشكل ده، ومتغير تاني سميناه رايت ومتخزن فيه مجموعة البيانات بالشكل ده. تمام. فاحنا هنا هناخد دالة سمينا النتيجة بريزلت، واستدعينا اختصار مكتبة الباندا والفاكشن مارج، واحنا قلنا هنعمل دمج ما بين البيانات اللي هي الليفت والبيانات الرايت، هنعمل دمج على محور بي. ويجي السؤال هنا انت عايز تدمج هاو ازاي؟ فانت ممكن تحط هنا هو باي ديفولت بيكون مصمم على الانر اللي هي الحاجه المشتركه ما بين ده وما بين ده، ما بين يعني البيانات المشتركه ما بين A و B، هي دي انر. تمام. فانت لو انت حطيت اوتر فبيكون بالشكل ده كده. تستطيع انت بقى تجرب عندك انت بعد كده تغير مكان اوتر دي، تخليها مره انر، مره تخليها رايت، ومره تانية تخليها ليفت. تمام. الحاجه الثالثه اللي هناخدها مع بعض اللي هي
joining on index. انت زي ما انت شايف كده الربط اللي فات ده كله كان ربط على الكولمز، ربط على الكولم. لو احنا دلوقتي بندور ازاي نربط بس من خلال الفهرس، نربط جدول، احنا خدنا كل اللي احنا خدناه قبل كده، جداول البيانات بنربطها مع بعضها من خلال كولمز. لو احنا حبينا نربط من خلال اندكس، وهو ده المثال ده. نفس الكلام لو انت جيت تبص هنا كده، لو انت عندك البيانات متخزنه ليفت ورايت، فانت عندك مجموعه البيانات ديت اللي على الشمال، ودي مجموعه البيانات المتخزنه على اليمين. فانت كل بتاخد الريزلت بتاخد ليفت دوت جوينت، فانت هتاخد بقى الربط وتفتح القوس هنا الليفت، وبعدين تفتح القوس تحط انت هتربط مين، هتاخد الليفت وتربط عليه الرايت. هتربطه ازاي؟ اوتر خارجي، فهيكون عندك بتضغط رن يكون بالشكل ده. وبص على الشكل ده يوضح لك اكتر. هي دي كانت شكل البيانات الليفت، ودي هنا كانت شكل البيانات الرايت. خلي بالك بص بقى على الاندكس اللي احنا بنربط هنا على الاندكس، فانت كده عندك كي 0 كي 1 كي 2، وهنا كي 0 كي 2 كي 3. فاحنا بنتكلم على ايه؟ على الاوتر، على الاطار الخارجي. الاطار الخارجي اللي هو بالشكل ده كده كل البيانات موجوده. فانت بص هنا كده هيديك الشكل ده، فانت هتلاقي كي 0 كي 1 كي 2 موجودين، وكي 0 كي 2 كي 3 موجودين. فيبقى انت عندك البيانات اللي هي كانت جدول البيانات الليفت وجدول بيانات الرايت، فاحنا حطيناهم كلك في فهرس واحد، واخد الاطار الخارجي كله واتحط هنا كده، فيكون بالشكل ده. تستطيع انك برضو تغيره ولو تخليه انر. لو انت خليته انر طيب، وهي دالة الجوينت هتجيب المشترك. فانت كان عندك هنا بص للشكل ده برضو كي 0 كي 1 كي 2 او الشكل ده كي 0 كي 1 كي 2 كي 0 كي 2 كي 3. هتربط الجدولين دول بس، هتربط البيانات المشتركة بينهم بس. فانت من ناحية الفهرس فانت عندك كي 0 مشترك هنا وبين هنا فيكون موجود، كي 1 موجود هنا بس مش موجود هنا، كي 2 موجود هنا وموجود هنا. حلو، وكي 3 مش موجود، فهيبقى يكون عندك المشترك كي 0 وكي 2 ويطلع لك النتيجة بالشكل ده. لاحظ معايا ان المارج زي ما احنا قلنا قبل كده، المارج لابد ان يكون هناك في ايه؟ في عمود مشترك. طيب طب احنا ممكن، لو احنا ممكن نعمل دمج، ممكن نعمل دمج ما بين البيانات اللي هي على اليمين والبيانات اللي على الليفت باستخدام، احنا كنا هنا عملنا دمج على الفهرس باستخدام دالة ايه؟ جوين. لكن احنا ممكن نعمل برضو دمج على الفهرس باستخدام دالة مارج. كل اللي احنا هنزوده مع بعض ايه؟ بص كده، فانت عندك الشكل ده هيكون كالاتي. ريزلت اختصار الداله باندا والمارج، وبتحط تفتح القوس تقول ادي الليفت وادي الرايت. خلي بالك انت هتزود معايا بقى هنا كده ليفت اندكس. يعني انت عايز الليفت اندكس الفهرس اللي على الشمال ترو، ونفس الكلام الرايت اللي على الاندكس ترو، هاتهم الاثنين ترو. حلو، وبعدين تقول له هاو هتدمجهم الاثنين مع بعض ازاي؟ على حسب الاضطراب الخارجي، او ان او ليفت او رايت. لو انت خليت اتنين دو فورس خلاص مش كده الاندكس مش موجود معانا في الدمج. فانت ديت الليفت اندكس ترو والرايت اندكس ترو، فيدمج لك ده بيدمج على حسب الفهرس من بره. بص معايا، انت هنا ممكن تشوف هنا لشكل الجدول الناتج. شكل الجدول الناتج بياخد نفس اسامي العمدان A B C D A B C D. طيب لو انت حابب تغير في تعمل اعادة تسمية لاسامي العمدان ديت، مش حابب تكون تطلع ب B C D، تعمل ايه بقى؟ بص معايا، انت عندك نفس المثال ده. لو خدنا مثال تاني، خدنا ادي الليفت البيانات اللي على الشمال، وادي البيانات الرايت متخزنه في مجموعه من البيانات، واستخدمنا داله مارج وقلنا ده الليفت وده الرايت، وقلنا احنا هنعمل دمج ما بين جدول البيانات الليفت وجدول البيانات الرايت على العمود كي، فبتطلع معانا بالشكل ده. فبيكون بنضغط رم تطلع معانا الشكل ده. بص شكل البيانات هيطلع معاك بالشكل ده، ادي البيانات الليفت وادي البيانات الرايت وادي دمج البيانات بتكون بالشكل ده. طيب انت النهارده عايز تغير اسماء الكولمز دي. قال لك ممكن تقدر تغير اسماء الكولمز ديت من خلال، شوف بقى معايا كده، انك نفس الداله اللي فوق تاخد تعمل داله مارج، وتاخد
جداول البيانات الليفت والرايت، وتحدد العمود، وتضيف الدالة دي اللي هي السكفيكشنز، واللي هي وتحط الأسامي اللي أنت عايزها 1 وآر وتضغط رن تديك بالشكل ده. فأنت بص هنا كده كمان الشكل تديك هي معاك بالشكل ده كده. هنا دي كي وفي وكي وفي، هو غير اسمها في 1 وفي فأنت ممكن تغير أسامي الكولمز اللي بتبقى في جدول البيانات اللي هيكون عندك بالنتيجة. إلى هنا نتوقف ونلتقي قريبا إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.